زول. يا شباب. السلام عليكم. الاخبار يا اخي؟ تمام والله. وين ماشي؟ شنو؟ عليك الله ممكن تفك لي الحزام دار اسلم عليكم والله. يا اخي انت ما قلت بقيت بريطاني عديل كده. ما هو ده اكتمال البريطانية، كونك انك تغطي البطانية دي اكتمال. معزز البريطانية. ها؟ اي عزز بريطانيتي. ما قلت الوضع مستتب وامورك مستتب ظابطة. والله يعني احنا المكان ده كله مستولين عليه والله. لا حول ولا اي قوة والله. إلا بالله. ممكن الحزام. فك لك الحزام؟ شفت يا زول كلامك ده كيف؟ بس دقيقة بس. طلبك الحزام ولا شنو؟ لا خلاص. افكه لك؟ الحزام الان. افك اللجام؟ يا فكيت اللجام؟ كيف الحال يا اخي؟ والله الاخبار؟ يا زول باي. سلمك. تمام الحمد لله. لا. اموركم كيف؟ ما قادر اطلع يدي. لا فكينا والله. كويس. الحمد لله. واضح فكيت اللجام. لكن شكلي كده بينسحب تكتيكيا. يلا مع السلامة. مع السلامة. نشوفكم هاي في العافية. عافيك. الله يسلمكم. بسم الله. واحد يقول لك بقيت بريطاني، اللون ما غيره.